guys, مرحبا بكم في une nouvelle vidéo. مرحبا بكم عندي، مرحبا بكم في بيناتنا. You show me. Alors j'espère que vous allez bien, que دوزتوا الاربع ديالكم مزيان والديبي de la semaine بدا مزيان. Moi pour ma part ça va, alhamdoulilah. بحال يشوف la dernière vidéo, j'ai repris les cours donc شويه لا روتين تبدلات واحد شويه، كتبقى لي شويه نطرطق. الا كنتو مازال ما شفتوش لا فيديو اللي فاتت سيتي اون فيديو اللي وريتكم اول نهار ديال القرايه، اون بتيت روتين ديال القرايه اون لين. جو لا ليس ici ولا ici, je crois c'est ici. الا بغيتو تشوفوها. Alors قلت لكم pour la vidéo ديال اليوم قلت مع راسي الناس ديال الانستغرام ديجا كيعرفوني sans langue de bois، كنهضر معاهم عادي بحال اون كوبين ا eux. c'est ma nature, je suis très spontanée. ولكن الناس ديال اليوتيوب با فريمون باسكو ماشي بحال انستغرام حيت جاتك ستوري كتهضر. داكشي علاش مشيت للانستغرام وسولتكم شنو هما لي كيسيون اللي شويه كيسحب لكم بلي انا ما بغاش نجاوب عليهم. يعني سي دي كيسيون اسي نيشان ديريكت، دي كيسيون اللي كنبغيو ليترالمون نبركو بهم راسنا كيدرنا حيت ميمكنناش حشومه نسولو لا بيرسون نيشان. دونك جي في اون ستوري اي فرانشمون جي يو دي بتيت بيبيت الحق الله. الناس ils ont joué le jeu, j'ai adoré. Du coup j'ai promis à tout le monde que غادي نجاوب على لي كيسيون كاملين. ودابا غادي نجاوب على الكيسيون كاملين. لا بروميير كيسيون سولوني tu t'es fiancée à quel âge. Donc je me suis fiancée l'année dernière, donc لين فيفري من عام. دونك j'avais 22 ans. دونك تخطبت على 22 عام. كاين ناس كيقولك بكري، كاين ناس كيقولك سافا. مو دو ما بار جو تروف كو سافا. زعما جو سوي اون بيرسون اسي يهبيله ومقطعه الاوراق تو سكو فو فولي، ولكن فاش كنهضروا على لو سيريو جو سوي اسي ماتور دوبي توجور. اي حق الله كون تو تروف لا بيرسون صافي تو لا تروف. علاش غنبقى نساين حتى ندير 30 عام؟ ما كاينش ان اج بريسي. Alors la deuxième question, سولوني قالوا لي dans une relation à distance comme la tienne, l'un de vous a déjà craqué un jour. دونك ما عرفتش واش عنات بها كراكي، يعني شي واحد فينا ا ديباسي لا ليميت، يعني دار شي حاجه ما خصهاش دار، ميبي ترومبي ولا كراكي عيا. داكشي اش غنجاوب عليهم بجوج. دونك لا حتى واحد فينا ما كراكا دون لو سونس انه دار شي حاجه ما خصهاش دار ولا ديباسي لا ليميت. Et franchement, me connaissant Anna et connaissant Yaz, كون شي واحد فينا ديباسي لا ليميت في هذاك لو سونس ما كناش غنكونوا في هادشي اللي حنا فيه دابا. دونك فوالا حتى واحد فينا معوال يسمح لشي حاجه بحال هكا. هادي شي حاجه كبيره، يعني ميمكنلكش الواحد يجي يسمح لها وميمكنلكش تقول باسكو سي لا ريلاسيون ا ديستانس ماشي مشكل. نو واي، لا يوك هاير تو سكو فو فولي. اي بور لو سونس ديال كراكي، الا كان شي واحد فينا عيا طرطقس الناسل بزاف باسكو سي با فاسيل ا جيري. انا اللي كنطرطقس الناسل رابيدمون، كنشد على راسي، j'ai pas envie de parler, j'ai pas envie de m'exprimer. Yaz non plus. Yaz il essaie un petit peu de يضحك شويه، فهمتي الديفانس ميكانيزم ديالو هكاك كوميك. اي انا بلوتو ما تهضرش معايا، ما تدويش معايا، جو في با بيان، كنشد عليا. اون كيسيون اللي تعاودات بزاف جوغ جاي شي 3 4 لي كيسيون بحالو، هي فوقاش غتجوجي. نخلي لكم النمره هنا ديال كورونا، عيطوا لها سولوها قولها عافاكم فوقاش يمكن لكم تخليو حاجه ما تجوج. باسكو فرانشمون بحال الناس كاملين ا سو ستاد كورونا فسدتنا البروغرام. الحق الله سيغتان مومون سا ما امبيتي، فسدت لي البروغرام ديال العام كله. اي فسدت الناس كاملين بيان سور. كاين الناس اللي فسدت لهم حياتهم كامله زعما دراستيكمون. الزواج ميمكنلكش تهضر عليه حيت بارابور شنو الناس عاشوا سي ريان، ولكن فرانشمون it sucks, it really sucks. دونك pour répondre لهاد لا كيسيون هادي ما عنديش لكم اون ريبونس. حق الله جيساي جوست دافوار لا كارت جور ديالي، نشوف غير ماما وبابا وداكشي ما قديتش. دونك هاد الساعه on n'a pas vraiment un programme باش يمكن نجاوبكم على السؤال. دونك trust me اون فوا غادي يكون عندي اون دات ولا نكون عارف ولا نكون كنوجدو شي حاجه غتسيقوا الخبر. اون كيسيون واحده اخرى، what are the things you absolutely hate in a guy. شنو هما الحوايج اللي ما كيدوزوليش شي ان ميك؟ فرانشمون لا لوردور. عرفتي داك النوع ديال الدراري اللي زعما ثقيل على القلب، ثقيل، هو كيهضر وانت كتعيطي بالعاده.
هذيك كنكرهها. يكون شي واحد ثقيل، خاص الواحد يكون خفيف على القلب، يكون كيفهم راسو. هذه حاجه اخرى اللي جو ديتيست شي ان ميك. كيسكو جو بو ديتيستي شي ان ميك وخلاص. داكشي اللي كيديتيستيو البنات كاملين، كيلكان داغوغون، كيلكان اللي كيحس براسو هو لو سونتر داتونسيون، يعني ديما كيهضر غير على راسو. كاينين بزاف الحوايج كنكره هاد الدراري بزاف. يمكن لي ندير لكم توت اون ليست. الوغ جي اون كيسيون حقد الله très intéressante. سولتني واحد السيده قالت لي est-ce que tu as déjà eu des idées suicidaires. et franchement je suis honnête. صافي حنا جالسين ما بين صحاباتنا ما نديرش نبقى نفكر 500 مره. oui franchement oui. c'était une période خايبه في الحياه ديالي، كنت كنعيشها بوحدي littéralement. je suis sûre que دابا mes proches اللي يشوفوا هاد لا فيديو ما غيفهموش فوقاش. mais voilà je suis une personne اللي ما عمرها تعلمات، ماشي ما عمرها تعلمات، جو سوي دو كاركتير انني ما تنخرجش، ما كنخرجش كاع من على برا. ما يمكنلكش تعرفني من على برا كيفاش انا من الداخل. كيسيون سونتيمون جو في بيان او با. اي دازت واحد لا بيريود بحال اللي كدوز عند الناس كاملين، اللي كان شويه دارك، شويه باغوز، شويه با جونتي، شويه pas très joyeuse, voilà. Et j'ai eu des idées suicidaires pas mal de fois. Voilà. ندوزو من هاد السوجي شويه ثقيل. une autre question خفيفه. Il y a une qualité que tu n'as pas et que tu voudrais avoir. Une qualité que je n'ai pas et que je veux avoir. On a dit les qualités كاملين ديال الدنيا والدين. Je rigole. ولكن انا je suis une personne qui n'est pas patiente. Voilà. انا ما صبارة، ماشي ما صباراش، ما كنصبرش، فهمتي؟ يعني كنصبرش. جو سوي كوريوز ان سيغتان ان بوين انكرويابل. اي خاصني ندير كلشي، ما خاصنيش نتسنى. ماشي القضيه ديال ودير وتسناها لا، الا درت شي حاجه خاصني نشوف لي ريزولطا داك الساعات، وما خاصنيش نتسنى وبزاف د الحوايج. ريزون دو بلوس جو سوي تري بونكتويل، وما يجيش ليا نخلي الناس يتسناوني حيت انا ما كنحبش نتسنى. دونك فوالا جو سوي با باسيونت دو تو. جيمري بيان افوار واحد شويه د لا باسيونس زعما. كيسيون اخرى جات هي كيل سون لي برينسيپ كو تو ديزي امبوسيبل تلقاهم ان هوم ولقيتيهم في يزيد. نعاود لكم حياتي واحد شويه. الوغ انا واحد السيده اللي بحال اللي قلت لكم تشوفوها اترافير مي فيديو اترافير انستغرام ديالي. جي اون مونتاليتي اسي سبيسيال. جي با اون لونغ دو بوا. كنقول داكشي اللي كنفكر فيه بعض المرات بلا ما نفكر، سكي زعما ان ديفو. مي انا هكا رباوني مي بارون هكا ايتو. اي فاش كنت في الليسي كوليج، فاش يلاه كنا كنكونوا بنيتات، كنبغيو نعجبوا الدراري وداكشي، ديما كانوا كيقولوا لي وخلاص حبيبه هادشي اللي كتقوليه باغاه في طون نوم ايديال ما كاينش، ولا خاصك ولا بدا كاوري اللي يمكن يقبل لك على هبالك. ديما كان عندي هذا المشكل ديال واش انا اللي جو سوي اكسترافيرتي بزاف جايه من شي بلاصه ما كايناش، ولا زعما كيس باس. اي نيت زعما ان سيغتان مومون تقبلت ليدي انني انا جو سوي اوبن بزاف، انا هادشي اللي باغا ما كاينش. الا بغيت الزواج ولا بغيت زعما الواحد يكون ستابل، خاص ولا بدا يفكر في واحد التفكير بالضبط كيفاش لا سوسيتي ماروكين باغاه. اي اونفان جوغ كنحمد سيدي ربي صباح وليل وعشيه وما تيقتش راسي اني جي تروفي كيلكان qui انا وياه sur la même longueur d'onde. On est mature, adulte et en même temps فينا واحد المغيزه ديال الهبال qui est très très cool. Pour moi ça c'est très important انك تكون انت ولا بيرسون اللي قبالتك تكون عندكم لي ميم برينسيپ ديال اون ريلاسيون في دماغكم باش يمكن لكم تمشيو بعيد. الا ما كانش عندكم لي ميم برينسيپ راه ما تمشيو حتى بلاصه، واخا يكون لامور واخا يكون شنو ما كان، ديما يوغا دي كونفلي على حسب لا باز ديال لا ريلاسيون. واحد السيده سولاتني قالت لي كومون تو تروف لا في اون فرانس. كيسيون زعما فلوس بوغ ان ايتوديون. الحياه هنا غاليه عوض الله، باش نقول لكم غاليه. غاليه بارابور المغرب. زعما انا جو لا كومبار المغرب باسكو انا عشت غير في المغرب. بارابور المغرب هنا المعيشه غاليه، الكرا غالي، اي سورتو ملي كتعيش في ان بيي اللي كتدخل تدوز للسوق كتقضي غاد كتاخذ نص كيلو من الحاجه دي ليغوم والماكله طريه ولذيذه وزوينه بان بري تري ريزونابل. هنايا عرفتي لي بري د الماكله راه سي انورم. ديما فوق ما كنمشي نشري الخضره كنرجع ما شاريه حتى لعبه. دو ان داكشي ماشي دوقتو حيت حنا عندنا داكشي دوقتو، و دو غالي بزاف. دونك انا بور موا دو ما بار جي تروفي كو كاين اون غراند ديفيرونس ما بين العيشه في المغرب والعيشه هنا. كيسيون فلوس. الوغ واحد السيده عاوتاني سولاتني واحد لا كيسيون كو جو تروف تري انتريسونت.
Qu'est-ce que tu en penses sur le mariage, sur le fait de faire un compte en commun? الحق الله انا je suis pas d'accord. انا كنقول كل واحد خصو يكون عنده ان كونت ديالو بوحديتو، كل واحد كيجيري فلوسو بوحديتو. ديجا الفلوس اون جينيرال كيجبدوا مشاكل بزاف ان كوبل. دونك ما عندنا علاش نزيدو نكومبليكيو لا شوز ونديرو ان كونت كومان ونبقاو بداك الحاسبه كنبداو بداك المحاسبه الزايده، جوغ لا انت خرجتي هادي لا انت خسرتي هادي انا خصني نخسر هادي. كل واحد فينا عنده ان كونت سيباري. مثلا مواجدي انا كنقول هادشي كيبقى الراي ديالي الخاص. كل واحد فينا يدير ان كونت سيباري ديالو. ابخي الا كنا كنجمعوا شي حاجه بالضبط، مثلا جو سي با اون فو فير ان فواياج اكستراوردينير شي حاجه، اون في د ليبارني انصامبل مي شاكان فلوسو، شاكان كيجيري الفلوس ديالو كيما بغا. اون كيسيون وحده اخرى اللي تعاودات. المهم سي فري كلكم تعاودات ولكن كلكم كتفكروا في لا ميم شوز. شنو غندير؟ علاش انتي وطميك ما تمشيوش عند بعضياتكم دو طون زون طون تاخذ ان تران اي فوالا لامور حداك؟ هاد لا كيسيون خاصني نخلي ماما تجاوب عليها وبابا. مي بون il faut savoir que انا مخطوبه، دونك انا مزوجاش، انا ما ضرباش الصداق. اي يزيد كيعيش في المانيا وانا كنعيش في فرنسا. كلش يجي عندي وبقى جالس عندي في الدار، ومكاينش يمشي انا جالس عنده في الدار. فوالا ما ضاربينش الصداق، دونك معلاش نكونوا في نفس البلاصه alors que حنا مخطوبين. فوالا. Tu trouves comment ta vie en France et penses-tu rester là-bas? Alors il faut savoir que انا ما عمري كنت فان ديال فرنسا، اي ملي جيت عشت فيها انكور بلوس مبقيتش عجباني. لا فيريتي فرنسا انا درتها ان ترومبلان، حيت هو لو بي لو بلو فاسيل باش تمشي له ايطون اتوديون وانت مغربي. دونك انا جلي في ان ترومبلان. دونك j'aime pas vraiment la vie ici وما عولاش نبقى هنا. une autre question très intéressante par rapport au mariage. selon toi عادي الراجل يخلص كاع لي شارج، جونغ هو يقوم بكلشي وحتى ولا حتى المراه؟ انا نعطيكم مون افي بارابور هاد لو سوجي. حق الله مون افي تري ميتيجي. كاينين بزاف ديال العيالات عندنا في لا سوسيتي ماروكان اللي ما قراوش ما خدموش، داروا حوايج اخرين ولا ما حلفهمش الحظ يديروا حوايج اخرين، ولا ما باغيينش يديروا حوايج اخرين، ما باغيينش يخرجوا يخدموا، باغا تبقى في الدار، باغا تقابل الدار، باغا تقابل وليداتها ايطو. اي دون سو كالا الراجل اللي كيكون باغي يتزوج بمراه بحال هكا كيكون عارف انه ولا دون سي برينسيپ ا لوي لا ماسكولينيتي ديالو كتقول انه هو الراجل هو اللي خاصو يهز الدار، هو اللي خاصو يهز المصاريف، اي المراه خاصها تقابل وليداتها وتقابل الدار وتقابل. هذا ان كا، هذا ان كا عندنا في المغرب وعندنا بزاف. ما عندناش نبقاو نكذبوا على راسنا. انا كنعرف بزاف ديال البنات جون اللي باغيين تو سامبلومون يجلسوا في الدار ويقابلوا وليداتهم. هذه هي ليديولوجي ديالهم، هذا هو الحياه اللي باغيين يجلسوا يقابلوا وليداتهم ودارهم ويتزوجوا ويستقروا ويديروا اون فامي. دونك دون سو كالا فوالا انا جو سوي داكور، الراجل خاصو يهز دارو ويهز مرتو وولادو. دون لو كا ديالي انا ولا دون لو كا ديال الناس بحالي اللي قاريين واللي ما باغيينش حياتهم تكون دايره غير على الدار والدراري، مو جو تروف كو ما كاينش لاش نحاسبه دون لو سونس او هذيك دارنا بجوج. مو جو تروف كو لا في كتكون 50-50 ولكن ما جيش عليا نحاسبو، ما جيش عليا ورقه وستيلو اجي انت خلصتي هادي نخلص انا هادي، انت درتي هادي انت درتي هادي، ما عرفتش كترجع احتكاكات بزاف. دونك مو جو دي هذيك دارنا بجوج وحياتنا بجوج، انو دون بروندر سوان بجوج. واش تا بيل فامي عندها انستغرام ديالك ويوتيوب ديالك؟ لا فيريتي ما عرفتش، انا ما عرفتش. جو كخوا كو وي، مي زعما مشيتش انا قلت لها خالتي هاك شوفي انستغرام ديالي ولا عمي هاك شوف انستغرام ديالي ولا. دونك سي اسي بيزار. باغ كونطخ لي بتيت كوزين ديال يزيد اللي عندهم انستغرام يوتيوب اي تو وي. واش يزيد ما عندوش مشكل مع انستغرام ديالك؟ لا ما عندوش مشكل مع انستغرام ديالي. il aime bien, il adore ce que je fais, il est tout le temps là زعما to support me. il voit les vidéos YouTube واخا des fois ça l'intéresse pas parce que هادشي ديال البنات ça l'intéresse pas، مي واخا هكا كيشوفهم il me fait des remarques. ملي كنتصور بزاف ديال التصاور وربي عالم باش نبوستي تصويره وحده في انستغرام كنصيفط له حنطه وهو من الناس اللي كيختار لي فوتو هو وصحاباتي. دونك لا il aime bien et voilà il participe. Donc ce qui est cool ماشي غير il aime bien من بعيد mais il participe parce que je trouve ça très cute et très mignon. كي دايره لا relation ديالك avec tes beaux-parents؟
دابا الحق الله دابا عاد جو كومونس افوار اون ريلاسيون لا ان ديبي دو ريلاسيون افيك يلا بدينا كنتعارفوا باسكو او ديبي انا دو ان حشمانه بزاف اي دو دو لا ريلاسيون كلها كانت جلوبالمون في الاول اباز دو سواب لاباس اخبارك خالتي تو فا بيان عمي جيسبر كو سافا اي تو اي تو مي دابا جو تروف كو دابا هادي واحد 3 شهور 4 شهور عاد اون كومونس بيتيت ا بيتي نتعرفوا على بعضياتنا الحق الله جيم بيان زعما جو لي زادور عمي كيحماق على الشوبينغ اي كيلبس دي بيبيت كنتسنى فوقاش نهبط للمغرب غير باش نخرج ندير انا وياه شوبينغ جوست بور فو دير اي خالتي سي مرا ضحوكيه qui fait des blagues tout le temps j'adore ça et elle me met très à l'aise donc ce qui est cool une question واحده اخرى et ça sera la dernière واللي كتضحك بزاف الصراحه هاد لا كيسيون على زينه اسكو elle est en couple avec le jeune homme داك الطويل خاطر انا وصاحبتي الله الناس اللي مكيعرفوش زينه ما فهمتش اش ما كتعرفوش زينه كاينه في ستوري ديالي او في يوتيوب ديالي طول طون سي اون امي ا موا هنايا في فرنسا اي الناس كيسولو باسكو اون في طول طون انا وزينه ان امي انو دي ستوري بعض المرات بون شحال ما درناهمش باسكو ما كاينش روان مي فاش كان في روان كنا كنديرو دي ستوري انصامبل كيو هير اي دوكو هاد لا في مخاطره مع صاحبتي انا كنت في بلاصتك كنت خاطره مع صاحبتي يعني دونت في البال لا زينه elle est en couple فايلت عليها زينه elle est célibataire single and ready to mingle looking for her prince charming de préférence يكون طويل mais voilà donc non elle est pas en couple مع شكون اللي فيكم خسر mais زينه n'est pas en couple avec Samy du coup ladies Samy est disponible voilà ديال فيديو ديال اليوم سيتي ايبر تشيل ترانكيل جيسبر كو جاوبتكم على لي كيسيون كاملين بون انا جاوبت على لي كيسيون كاملين تقريبا اللي ما تعاودوش اي جيسبر كو تعرفتوا عليا ان مينيموم اي ان شاء الله غنبداو نديرو من هادو بزاف كوم سا نتعرفوا على بضياتنا نزيدو نناقشوا ان شاء الله اي فوالا دونك نشوفوا سامدي and here is all the love the kisses and the hugs for you guys bye